السلام البنات، مرحبا بكم في قناة عالم نور. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم الكيك. غنحتاجو ليه كاس ديال سكر سنيده، كاس 4 البيضات، كنخلطوهم مزيان. كنخلطوهم مزيان مزيان، ثم كنضيفو كاس ديال الزيت، فاني، كنديرو ساشي فاني، من بعد كنضيفو دانون، يكون فاني او بنان، احسن يكون فاني. كنديرو حساب معلقه كبيرة ديال الخل، خل عادي. كنزيدو واحد القبصه ديال الملح، من بعد كنحركوه مزيان، هادشي كيتخلط. غادي نستعمل يدي باش يجيني التخلاط ديالها ساهل. بالنسبة للدقيق درت 4 من هاد الحكاك ديال دانون عامرين دقيق الفورص بطبيعة الحال. المهم كنبقى نخدم بيدي مزيان هكا في الكيك، كنبقى نحرك فيها باش دوك الحبيبات ما يبقاوش لنا في العجينة في هذاك الخليط، حيت الا بقاو بلي كطيب لنا الكيك كيبقاو فيها دوك العجينة كتبقى فيها هكاك. ضروري خصني نبقى نطرف فيها مزيان. الا كان عندكم الطراد احسن، انا استعملت يدي. المهم كنبقى هكا حتى كنحس بها صافي، ما بقاتش فيها داك الدقيق هكاك، ما بقاش فيها حبوب. المهم كنبقى نزيد في الدقيق حتى كنحس بالعجينه ديالي صافي ولات غدا وكتعقد، ما كتبقاش جارية. كنخلطوها مزيان. المهم دابا غادي ناخذ المول من بعد ما دهنتو بالزبده، غادي ندير له الدقيق باش ما تلصقش لنا الكيكه ديالنا في المول. ضروري خاص الدقيق، الا ما كان الزبدة تستعملوا الزيت في بلاصتها. وفي هاد الوقيته كنكون درت الفران يسخن، كنكون شعلت عليه. دابا عاد غادي. غادي نضيف الخميره، خمارات، كندير ثلاثة الخمارات حمرات. كنضيف وحده بوحده باش حتى هي ما تبقاش لنا دوك الحبيبات ديالها في الكيك. ضروري باش كنضربهم مزيان. بالنسبة للبنات، الا بغيتو ديروا الكيك يكون كبير غديروا ال double. في بلاصة كاس ديال سنيده كنديروا زوج، وفي بلاصة زيت كاس زيت كنديروا زوج كيسان صافي. والبيض كيبقى هكاك 4 والخماره 3، كتجينا الكيكه كبيرة. دابا غادي نديرها في moule وغادي ندخلها للفران طيب على درجة حرارة مهيلة، تكون العافية مهيلة. كنخليوها تقريبا ساعة، ولكن ما كنحلوش عليها حتى كدوز نص ساعة، ضروري تدوز نص ساعة ممكن تحلي عليها. بالنسبة للتزيين البنات كيبقى اختياري، كل كيفاش بغات تزينها. الصراحة البنات هاد الكيكة كتجي غزالة ما نقولكمش عليها. من بعد ما طابت لنا الكيك هانتوما كيف خرجات منفوخه، اللون ديالها ذهبي، ما لصقاتش لنا في ال moule، وهشيشه البنات كتجي واعرة. كنتمنى تجربوها، دعموني ودعموا القناة ديالي، partage و like و abonner.